غاية لاباس. اليوم درت شوية فلفله لوليداتي. هذه الفلفله ساهله ماهله، surtout وحده تكون خدامه ولا مقلقة. فلفله قطعيها هكا خضراء مع طوماطيس مع البصل مع الثوم، وديريهم في النقلة وخليهم وبلي عليهم وخليهم كي طيب كيما هاك. ديري لهم حبه بيض. درت بيتزا لولادي، خرجت شابه شابه بزاف، درت لهم للعشاء، ما لقيناش نديرو. سيقنا الدار من يوم الجمعة كاع سيقناها، ها والله هاي تلمع. سيقنا كاع الدار، نقينا. واحد من يكون ينقي يدير سورة البقرة في الدار، مليحة بزاف في الدار. جات الدواء او تشربوا اي دواء، قروا عليه قران، قروا عليه سورة الفاتحة. الفاتحة تفتح عليك وعلى كلش. وقراي تاني من ديري اي حاجة فاني، قولي يا شافي يا عافي يا كافي، يا شافي يا عافي يا كافي. الله يشافي كاع المؤمن في هذه الدنيا. سلام.